جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية. الصيام بهذا اليوم بينعمل بس مع الشخص يلي رح تتزوجيه. مرته لشيخار هي كنتنا الصغيرة. أنا ما جبتك لهون ببلاش، أنا دفعت حقك قبل ما أجيبك لهون. مثل ما الخادمة وظيفتها إنها تهتم بكل شيء بالبيت، تنظف وتطبخ وتمسح، وإنتي كمان وظيفتك إنك تجيبي وريث لهي العيلة. قدرك إنك تكوني خادمة، مو أكتر من هيك. انت كمان وظيفتك انك تجيبي وريث انا ما لهي العيلة. جبتك لهون ببلاش، انا دفعت حقك قبل ما اجيبك لهون، مو اكتر من هيك. أنا خادمة وبس، ورح ضل هيك دائما. خبرت لأم بولمتي إنه الواحد ما لازم يكون جحودي وبخيل، ما هيك؟ خدي هاد. يسلموا ايديكي. بس معلش اخذ واحد تاني. ايه هاد معلش، الله يخليكي.